تحس بابويا. اموت عليك. من شوكت؟ من اول ما شفتك. الو، وينك حياتي؟ الو. ليش؟ احنا مو اتفقنا نسمع مكالمات حكمة وبس؟ لعد هذا منو؟ مصطفى. شو يريد يمه؟ ما ادري، سكران ويقول لي احبك. لك ماما لازم تغيرين رقم تليفونك. ليش؟ شنو ليش؟ ولك هذا مصطفى لزقه، افرضي خابرك وانت قاعدة يم حكمت، مو حتى حكمت يعوفك. هم صدق، باكر اشتري SIM card جديد. اويلي حكمت، اويلي حكمت، ايش راح اسوي بيك؟ الو. مساء الخير استاذ. هلا هلا بمصطفى. أنا آسف أتصل بيك بوقت متأخر وغير مناسب. لا لا ولا يهمك، أنت شو أخبارك؟ كل شيء تمام. الليلة أريدك تنام رغد وأنت مطمئن. أكيد؟ أكيد أستاذ. وأنت مضبط أمورك؟ تمام التمام أستاذ. عاشت إيدك. خدمتك أستاذ. تصبح على خير. درود رد من الله يطيح حظك أستاذ قندرة. عينك. ماماتي مصطفى لا تقطعين وياه فد مرة، أخاف حكمة ما يقبل يتقدم يخطبك، على الأقل مصطفى موجود. زين وحكمة ليش ما يتقدمني؟ ماما هاي دنيا كل شي بيها ممكن. زين هسه شو اسوي؟ مثل ما فهمتك، تغيري رقم تليفونك، وإذا سألك مصطفى قولي له هاي طلبات حكمت. زين ماما. وبنفس الوقت لا تسديها بوجه مصطفى. ماما وهاي شلون؟ أنا أقول لك شلون. ترد محبوبك توصل كالتالي، وجنت محبوبك توصل كالتالي. اي مصطفى شنو شو ماكو وين ما وين شو غاط ولا تغطى؟ يابا الشغل ماخذ كل وقتي، ما عندي مجال حتى حك راسي. هاي شنو انت على اساس التقاط قوى ذيك الصفحة؟ الزبون نزل لك. اي صفاوي اشتاقينا لك وداحتي. تشتاق لك العافية بعد روحي. قل لي اخبار الشغل شلون؟ الشغل خير من الله، بس اكو جماعة مفترين علينا يردون يعزون الملهى وداعتك. شنو؟ انت مو تشتغل بوزارة الدفاع؟ ما تحمونه؟ ايه راح اكتب لك عريضة للسيد الوزير تدللين. لك عين صدق مصطفى ماكو تعيين من هنا من هنا. ها ولك تريد تعوف هاي الشغلة الراقية وتصير موظف؟ لك لا مو الي، بس هذا واحد من قرايبنا ذابحني، بلكن يشوف لي تعيين بلكن تعيين. يابا قلت له انا شو العلاقة؟ رجال انا قابل شنو موظف؟ انا ابو ملهى. قال لي لا هو انتم اهل الملاهي كل شيء تقدرون تسوون يابا. اي صدق لا تقابل كذب. ارجع لبغداد. عمري انت ممنوع من الحركة، انت دكتور وتفتهم احسن مني. انا بعد ما اقدر ابقى هنا، ما اتحمل. ناجي فدو اروح لك. البيت راح يظل باله، ما مخابرهم والاسبوع خلص. عمري شوف لك اي طريقه، يعني مثلا قولهم نقلوا المؤتمر للسليمانيه او دعوني المؤتمر ثاني هنا، يعني اي عذر فتوى اروح لك. هيبة ما تصدق. يعني شلون؟ تموت نفسك حتى هيبة تصدق؟ اروح بالطائرة. حبيبي انت للحمام ما تقدر تروح، شلون توصل للمطار؟ شلون تصعد بالطيارة؟ لعد اروح باسعاف وعلى حسابي. وشلون توصل لأهلك؟ بسيارة اسعاف؟ ايش تقولهم؟ رنا أنا تورطت. ايه أنا اللي ورطتك ناجي، يعني سبب كل هذه المشاكل أني. لا رنا لا، مو أنتي، أنا اللي ورطت نفسي. شنو الاخبار؟ يا اخبار؟ اخبار نهى. ما اعرف. معقولة؟ شنو بعد روحي سامعة شيء؟ لا بس هي وين ما تروح تقول استاذ حكمة راح يخطبني. صدق؟ اي صدق. منو قال لك؟ نيل تشريفات يسرى شافتني وباركت لي. قلت لها منو قال لك؟ قالت نوع. اي صحيح، انا قلت بس هالبنية. نهى ليش قلتي لها؟ هي سألتني ماكو عريس منا. انا استعجلت وقلت لها لحت منو؟ قلت لها انت. اليسرى؟ ما لقيتي غير يسرى تقولي لها؟ هسه كل الوزارة عرفت. حبيبي واذا عرفوا شنو يعني؟ نهى انت بريئة لو ساذجة؟ فهميني، بريئة لو ساذجة؟ شلون واذا دروا؟ هسه تصير علج بحلوق الناس. الناس الناس الناس، كل ما احكي وياك تقول لي الناس، انت ايش قد تخاف من كلام الناس؟ انا ما اخاف من كلام الناس علي، اخاف من كلام الناس عليك. انت ليش ما تصدقين انا ما عندي كل شيء ويا هاي البنية؟ لان اعرفك انت شنو. انا شنو؟ ماكو داعي، كل واحد يعرف نفسه هو شنو. شوفي يعني اعترف لك اكو كان يعني اعجاب متبادل بيني وبينها، بس بعدين قلت هاي بعدها زعطوطه وراح تتعبني ابو الصوص، عوفها. يا الله بلكي صرت خوش ولد. انا ما شو ما حد يشوفك. ايش بيك؟ هسه اعرف لك الفيلم شنو، ما راح اتاخر. وين رايحة؟ ليش؟ هيجي اسأل. للبيت. خير خو ماكو شيء. ضايجة. شنو رايك اعزمك؟ للمكتب ما اروح. لا لا روح المطعم. ماشي يلا. يلا. هاي كلها سبب عداوة الإسلام للمسيحيين. يا أخي اقرأ التاريخ وشوف، راح تشوف طول عمر المسلمين يأذون بالمسيحيين. عيب عليك، كيف لا تكسر البطن؟ أصلا حكيك كله غلط. لا مو غلط. هايدا المسيحيين بالحروب الصليبية هم أذوا المسلمين. المشكلة لا بالدين المسيحي ولا بالدين الإسلامي، المشكلة بالمسلمين وبالمسيحيين. المسلمين هم نتيجة طبيعية للأفكار الإسلامية اللي نشأوا عليها. هايدن يعني أنا مسلم، تتوقع راح يجي يوم من الأيام أنا راح أسيلك أو أسيل ريته؟ اي ممكن. كافي هايدن، هذا مجرد رأي وكل إنسان عنده رأي. الظاهر مثل ما المسلمين عندهم متعصبين، المسيح هم عندهم متعصبين، وأنت واحد من هذول المتعصبين. يعني تقتل وتذبح بيه وتريد نظل ساكت. التعصب يقابله تعصب. زين، والمحبة؟ من أشوف من الآخر محبة أنطي كل المحبة. سرمن قوم نروح البيت. يابا ترى أنا آسف خاف ضوجتكم. لا بالعكس، هذا رأيك. يلا من رخصتك. ماكو شيء. تقولي ايش بيك حياتي؟ من مضوجك؟ حكمت. ايش بيه حكمت؟ صار عصبي لين قلت وحده تشتغل بالعلاقات، حكمت راح يخطبني. هذا فعلا حكمت ما يقدر الجوهر اللي عنده. انا لهسه ما مفتهمه هو ليش صار عصبي؟ حبيبتي اكو فرق بالتفكير، انت انسانه حره ومريحه، ترى حكمت يعني شوية معقد. اغيره. خاف وين غيرك حياتي. يلا بسيطة بسيطة بسيطة، انا عندك ولا تديرين بال. ضجت. لا تضوجين حياتي، لا تضوجين ولا تغثين نفسك. بس هسه دقائق واجيك. وين رايح؟ اجيب اكل. يلا حياتي. الو. نهى. يهمك تعرف؟ طبعا، موظف الاستعلامات قال لي نهى طلعت من الوزارة. ايه طلعت. وين؟ ما ادري. نهى من حقي اعرف. رايحة للسوق، ضجت. وحدك؟ ايه وحدي. اجيك، انت وين؟ حكمة ماكو داعي، انا راح اشتري حاجاتي وارجع بتاكسي للبيت. نهى انا اسف. ما صار شيء، ما صار شيء حكمة. Bye bye. Bye. شيرين. نعم استاذ. اريد مصطفى يجي يمي. استاذ مصطفى مو هنا. بعد وين راح؟ ما ادري استاذ. طيب شكرا. قولي حياتي. شنو هذا الاكل اللي جايبه؟ احنا وين رايحين؟ هذا الغداء راح ناكله بالمكتب. مصطفى انت مو قلت لنا نقعد بالمطعم وناكل؟ حبيبتي المكتب استرنا، المطعم خاف واحد يشوفنا منا منا يسوي لنا مشكلة. ماشي. Okay؟ جاب وقتك شاي. سنين ألم بشعرك وبعده طويل، الله يا شعرك يتعب متوني، ربع لميته وبعد ربع لميته. شنو سلفه لو شعر هذا؟ والله اغاني هاي. وين صرت؟ ها يابا نروح نجيب بيره؟ بيره؟ الظهريه تشرب بيره؟ شو جاك؟ ضايج. اكيد نهى. لا سلام. وش بيه؟ يا اخي احسه ما يريد نتزوج هاي البنية، يمكن سامع عليها شيء وضام عليه. شوف مجيد، بصراحة اريد احكي وياك، يعني اذا سمعت حكي على نهى من الناس مو مني، راح تبقى مصر الا تتزوجها؟ وليش هذا السؤال؟ هسه تجاوب. ما اعرف. شفت؟ تبقى شرقي. صح بداخل كل واحد من عندنا فلاح، بس نلبس على الموده وناكل ونشرب، اخر شيء نركب سيارات، بس من توصل الشغلة للشرف نرجع فلاحين. بس حتى الانسان المتحضر هم يهمه الشرف. اي صحيح، بس اللي يحب لازم يغفر لحبيبته الماضي. صعب مرتضى، صعب. انا وياك صح صعب، بس شوف كل انسان يعني يقيم علاقات. انت نفسك كم مرة سويت علاقات ويا البنات؟ عادي، كل شاب يسوي علاقات. حلو، يعني كل شاب يسوي علاقة، ممتاز. يعني انت من حقك تصادق بنات وتغيرها تشوفها وتجرب غيرها وبعدين تبطل بكيفك، بس مو من حق البنية حتى تنعجب بواحد مثلك. شنو التخلف هذا؟ ما تقول لي شنو التخلف؟ اقول لك تقبل اختك تسوي علاقة ويا واحد؟ ليش؟ منو قال لك اني مو بداخلي فلاح مثلك؟ خلاص لعد، لا تبيع فلسفة براسي. مجيد، انت بداخلك شيء بس ما تريد تقوله. ايه. شنو؟ حتى لو اشوف نهى ويا واحد وبمكان خاص ابقى مصر اتزوجها وابقى احبها. اويلي يابا، الحب شلون يطيح حظ الواحد؟ شلون؟ هلا. هلا. هلا بابا. هلا. ماكو خبر عن ام جيم؟ لا والله بابا الحمد لله ماكو شيء. سمعت صوت ريتا جت مو؟ ايه صارت الغرفة. ها ماما اليوم من وقت؟ خير حبيبتي، اشو تبكين؟ ايدن. شبي ايدن؟ راح يخبلني. خير. شنو المشكلة؟ ايدن. ايش بيه ايدن؟ راح يخبلني، كل ما يشوفني قاعدة ويا سرمد يجي ويقعد. اقول عيب ما يخالف قرايبنا. يقول لي احبك. قلت له بابا انا ما احب اي واحد وما مفكرة بالزواج. يلزق. والله هاي شلون مشكلة؟ كملي ماما كملي. كل هذا واقول ما يخالف، بس اليوم كنا قاعدين بالحديقه مال الجامعة انا وياه وسرمد، قام يحكي فد حكي يخوف. انتم المسلمين هيك واحنا المسيحيين هيك، مو عيب؟ ايش قد عيب؟ سرمد مسلم؟ اي خاله. يعني هم ايدن. اخابر امه وطيح حظه. لا خاله لا تنطوه قيمة. بعدين انا مو قلت لك لا تخليه يوصل يمك؟ ليش هو انا خالته؟ هو كل ما يشوفني قاعد يجي ويحشر نفسه، موتني. خلاص نخابر امه ونحكي وياها. خلصوني من عنده الله يخليكم، ترى كلش دا يروجني. ما يخاف هذه ماماتي قالت لي مينا عيني اريدك انت تخابرين امه وتحشين وياها، انا عصبية ومن اصل عصبية افقد. صار. هلا ماما. هلا ماما. شلون كان يومك؟ زين الحمد لله. اقول ماما ماكو خبر عن بابا؟ لا ماما أنا كلش ظل بالي عليه. خليه احسن. ماما انت ليش تكرهين ابوك لهالدرجة؟ ما اكرهه. عموما سرمت موجود؟ اي موجود بغرفته. سرمت؟ نايم نايم. هنيالك ايش قد تنام؟ نوها ايش تردين؟ سرمت صارت مشكلة ويا حكمت. ما يخالف، روحي لماما هي تحل لك الموضوع. قوم قوم، احنا مو اتفقنا نصير اصدقاء ونسولف مشاكلنا، قوم. اي صح، على عيني وعلى راسي، بس بالليل بالليل نعسان هسه. مع السلامة، يلا حبابة روحي. ايش قد مكروه. مثل طفلة أركض نحو الحياة، أبحث عن لحظة فرح تهبني الحياة كل الحزن. ماذا أفعل وأنا أواجه هذه الدنيا لوحدي؟ لا أب يسمع مني ولا أم تهتم بي ولا أخ يفهمني. ماذا أفعل يا ربي؟ هذا التعبان ليش ما اجى وياك؟ بعد انت تدري. خير شبي مجيد؟ يحب واقع بالحب حجي. هاي من الزينات. صح من الزينات، بس شنو الفائدة؟ اللي يحبها انخطبت، يعني بين قوسين ضرب بولي. خطيه هو مقهور عليها مو؟ كلش. والله اذا صدق يريدها اخطب له تاج راسها. والله والنعم منك حجي. يا بس ستو اخذوا راحتكم. هلا بالحجي. تصبحون على خير. وانت من اهل الخير. بس غير روح الحجي لطش، هسه نريد نشرب، نريد نسكر، نسولف. اليوم عاجبه يسولف، هسه عوفنا. اقول لك هذا مجيد من كل عقله يحب نهى؟ اقول له راجل يضربني مرته تصبر عليه وظل يعيط بالشارع ويبكي يبكي من صدق. خطيه يكبر وينساها. يلا خليني اقوم اجيب الشرب. اي خويا ترى كتلنا العطش، اول ما تجيب المزة حتى ارتاح بيها وبعدين الشرب. تجيبها وتتعب عليها وتصير عندها كم فلس، ثاني يوم تلقيها طافره لا بسوريا لا بعمان، هناك يشتغلون بالملاهي مال دمشق وعمان. اي مو هناك يدفعون اكثر. ها شنو؟ نيران لازم عندك نية ترحين. انت غالي علي ما اقدر اعوفك. لا ترى نيران اصيلة. والنعم ها نيران اصيلة. هسه عوفنا من هالشغلة، انا جايك بشغله مهمة. قول ابو الصوف. سموري عندي قاعدة ورايد لي كم بنيه. هن موجودات ترى، شقق بيت العين بس مكانات عامة مصطفى. لا مزرعة هنا على حدود بغداد. زين اقول لك خاف هذا المكان يخوف. لا حبيبتي اللي جايين هم وحمايتهم، اكو واحد يقدر يتقرب علينا؟ اقول مصطفى. عيون مصطفى. شنو انت تريد تنافس سمير على شغلته؟ مصطفى حتى على هاي الشغلة لحقتني. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أكل يوم أكله. أقول يمه؟ ها يمه قول. عود جليل ليش ما يريد يزوجنا؟ احنا مو اخوته. البارحة سمعنا كل الحكي. ما دام سمعتوه وعرفتوا عليش تحجون؟ اخوكم جليل ما يريد يزوجكم، ما يريد مريه غريبة تدخل البيت وتشوف شغلنا. بس انا رايد مرة. يا الله. هذا منو اللي يريد مرة؟ الأعرج؟ أنا أعرج؟ أكلوا يمه هسه أكلوا. جليل خلي أخوتك ياكلون. صليتوا؟ أدري بكم ما تصلون. عليه من نصلي. وصدق لا تضحكوا لك. الصلاة صلاة والشغل شغل. الصلاة مال رب العالمين. أقول لك يما أريد أروح أودي لي أكل لهذا الرجال، يروح يموت من الجوع. عناد أخذ سلاحك وودي أكل. قعدي أنت يما. لا أنا أريد أشوفه وأريد أحكي وياه. قوم يما عناد. يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إلهي بجاه كل من عنده جاه، بجاه حبيبك محمد تخلصني من دول المجرمين. صباح الخير يمه. صباح الخير. من انت؟ أنا أم الأولاد وجايبت لك الريوق بيدي. ألف رحمة على والديك. يمه فك عيونه وفك ايده. جليل ما يقبل يمه. اسمع كلامي ولك، افتح ايده وعيونه قم. ها شنو منك عناد؟ اسمع كلام الوالدة مو عيب؟ اتلوك لك. منك امي. اما زين هاي بيض وخبز. عاشت ايدك. شيل المسدس، شيله لا ضربك طلقه بيه. ألف رحمة على والديك. والديك يمه. اسمعوني زين، أنا ردت هذا المطي يطلع على مود أحكي وياكم انتو اثنيناتكم. يعني عناد مطي وأني أعرج وهذا غبي، شنو السالفة؟ احنا هم اخوتك. اي يابا شكو بيا هاي القاب، ما تزعل، بس افتهموني زين. أنا ايش قلت؟ قلت احنا من نكمل هاي الشغلة وتصير امورنا زينة وتصير عندنا فلوس هواية زين، وراها ازوجكم كلكم واسوي لكم احلى عرس. اي خوش. سليمان لا مو خوش. ليش مو خوش؟ لانه كل ما نخلص شغله تقول اكو شغله جديدة والشغل ما يخلص. مو بيدي، هاي اوامر الاستاذ، واللي يقول لا للاستاذ ينصلخ جلده. يمه احنا هنا نشتغل على باب الله. ليش تضحك؟ لا تضحك، لا تفطير. والله يا ابو عازم انا اعتذر. إيه كملي حجي والله كملي. مثل ما تشوف احنا هنا كل واحد من عندنا يشتغل زين، وانت اذا صرت خوش رجال وسلمت امورك بلا دوخة راس راح تقدر تسلم على روحك وترجع لاهلك مرتاح. انا بخدمتكم حجي، اللي تريدوه يصير. يما ايش قد تقدر تدفع؟ هلا هالقاسم الله 10 دفاتر. دفاتر ابو 100 ابو 60. شب لك شب. هلا الله يخليك، انا اشتغل عامل بمطبعه، ما تقولي لي منين اجيب كل هاي الفلوس؟ اخوتك عمامك يلمولك. واللي ما عنده اخوه وعمام شو يسوي؟ اللي ما عنده اخوه وعمامه ولك يقتلوه واذا بولشت الكلاب السايبه تاكل بيها لك ربطه. وامدب المسدس. اسكت لك اسكت اسكت لك عين اربط زين. اسكت لك الشمس دمرتني. يضحك جمال الفطير، اضحك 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 تضحك ابو البيض. يعني شنو ما راح تبقى بالليل؟ لا اليوم ما اقدر. ليش؟ يعني اريد ارتب شغله العزيمة، اعزم جماعة يمي. عزيمة؟ عازم منو؟ ناس قريبين من المسؤولين، يعني الواحد عن طريقهم يحصل له شغله، مقاوله. هالايام بالعراق صاير الشغل هيك، اللي عنده عرف ويا المسؤول اموره تمشي، اللي ما عنده عرف يدور له على عرف، يعني يتعرف على حمايته، على الموظفين الطابين جوا عبه، يعني حتى يسلك اموره. اقول ليش العراق ما ينبني؟ لا عاد ايش عبالك؟ انا مرات يعني اقول خل اصير نزيه. بس انا اخذ كل راتبي 700,000، 500 ادفع للايجار ويبقى لي 200 اعيش بيهن. هذا الحط راتبي. ما قال ابو كمال شلون راح يدبر حاله بهال 200,000. اكيد راح اصير موظف مثل ما يقولون. قلبي يحبهم، قلبي يحبهم، ما يحب ثاني. قلبي يبكي، قلبي يبكي على جيراني. لو فرحوا وافرح وياهم.